اتعودنا نقول الحقيقة كلمة ارتجاع المريء دي ومشاكل المعدة الحقيقة كلمة بنسمعها كتير جدا النهاردة. لكن أنا طبعا ما أقدرش أتكلم ولا أقول إن أشخص ارتجاع مريء ولا أشخص مشاكل في المعدة، ده مش تخصصي وإحنا بنحترم التخصص جدا. لكن اللي أنا عايز أوصله النهاردة الحقيقة إن الجديد اللي هنقوله إن كتير جدا من مشاكل المريء، كتير جدا من مشاكل المعدة، سواء كانت حموضه او سواء كانت التهابات او سواء كانت مشاكل مزمنه في ارتجاع المريء كتشخيص كارتجاع تشخيص ارتجاع مريء او التهابات في المعده، بتبقى بسبب موضوع الشخير. موضوع الشخير الحقيقه ليه ارتباط وثيق بموضوع تشخيص ارتجاع المريء ومشاكل المعده. ليه؟ لان الشخير ما هو الا عباره خنقه وعباره عن صوت وعباره عن فتحه بق، فعلى طول منطقه الحلق فيها التهابات وفيها مخاط. هذا المخاط مع شهور وسنين بينزل المعده. المشكله ان في هذا المخاط هو بيبقى حمضي، بينزل المعده يزود الحموضه بتاعتها، يعمل التهابات في المنطقه بتاعه المريء وفي المنطقه بتاعه المعده. عشان كده تقريبا كل عينين الشخير بيشتكوا مشاكل المريء ومشاكل في المعده. عشان كده بقول النهارده من المفاهيم الخاطئه ان احنا نقول انا عندي ارتجاع مريء او عندي مشكله في المعده واقعد ساكت. لا، لو عندك مع ارتجاع المريء وعندك مشكله في المعده، التهابات على طول وغازات، ارجع على طول وشوف، اسال نفسك سؤال: هل عندك مشكله صوت وانت نايم؟ هل عندك مشكله خنقه وانت نايم؟ هل عندك مشكله شخير ومشاكله اللي احنا كلنا ابتدينا نعرفها؟ لو عندك، من فضلك استشير اقرب مركز متخصص لعلاج الشخير وهو هيلاقي لك الحل. الحقيقه انا عايز اختم كلامي النهارده بقول خدوا بالكم ان المفاهيم الخاطئه دي احنا عايزين نغيرها. المفاهيم الخاطئه دي حاجه الحقيقه لازم، النهارده الدنيا بتتغير، الدنيا كلها بتتغير. فاذا ما كناش هنغير حياتنا ونغير من سلوكياتنا ونغير من مفاهيمنا الخاطئه ونعمل بالكلام الطبي الصحيح والمفاهيم الطبيه الصحيحه اللي موجوده في كل دول العالم وموجوده على النت وموجوده على كل حته، النهارده نصيحتي ليكم من فضلكم، ويا رب اكون كل اللي احنا قلناه يعني زي ما بيقولوا بيدي دفعه، بيدي بوشنج للامهات والاباء وللاطفال، ان احنا النهارده نمنع ونقلل وننتهي من العادات الخاطئه. مع تحياتي، دكتور هشام إبراهيم.